ارفع شوي. ما شاء الله تبارك الله عليك، ما شاء الله. الله يعطيك الصحة والعافية يا رب يا الله. هذه الجلسة كم الثالثة؟ هذه الثالثة نعم. ما شاء الله. كيف أمورك تمام؟ الحمد لله. الحمد لله. في ألم هنا؟ ايوه قليل. لا أمورك تمام. أمورك تمام، بس كمل الجلسات على شيء عشان ظهرك. خلاص سيب. تمام. لا سيب راسك، سيب. كيف اليوم تمام؟ الحاجة الحلوة كويس إن جسمك تمام. لا الحمد يعني قابل بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يلا اطلع. ما شاء الله. هذه رياضي ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا انزل اطلع. ما شاء الله. يلا. كم عمرك؟ عمري في 63. ما شاء الله تبارك الرحمن. يا رب. بسم الله الشاشة. بسم الله الحمد لله. حركك. ما شاء الله تمام.